الحمد لله العلي العظيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ذي الجلال والإكرام والأسماء العظام يسبح له الملائكة الكرام والبهائم والهوام والرياح والظلام سبحانه من عزيز لا يرام وملك لا يرام وقوي لا يعجزه الانتقام خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وعنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الحمد لله الذي لا إله إلا هو المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تدبيرا وتقديرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل القرآن على عبده ليكون للعالمين نذيرا وصدق عبده ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا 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 الذي أرسله إلى جميع الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وبينت برهانه وقلت يا عز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقائدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تسبوا أصحابي فإنه خياركم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم قال الله تعالى في محكم كتابه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد بعدد من صلى وصام وصل على محمد بعدد من قعد وقام وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وعلى كل الصحابة أجمعين. بارش کی دعا اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے کریم کا زور بارش نہ ہونے کے سبب ہمارے گناہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے. إلهي تم نورك فهديت لك عظم حلمك فعفوت لك بسطت يدك فأعطيت لك ربنا وجهك أكرم الوجوه فجاهك أعظم الجاه فعطيتك أفضل العطية وأهنوها تطاع ربنا فتشكر وتعصى فتغفر وتجيب المضطر وتشفي المريض ولا يجزي بآلائك أحد ولا يبلغ مدحتك قول قائل. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم انصر عبادك وبهائمك اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا.